على 6 بها 2، على 6 بها 3، فأحصل على 2 pi على 3. طفت الكهرباء، طفت الكهرباء ما شاء الله. لا طافي الكهرباء، فراح نكمل على الضوء مال الموبايل. هنا احول الى التقدير العكس، راح يجي التقدير الدائري، التقدير الدائري الى الستيني. فايش اسوي؟ فنحول التقدير الدائري الى الستيني، هي نفس المعادلة ماكو اي اختلاف. فراح يصير Q على D راح يساوي لنا pi على 180 درجة. تمام؟ فنجي نعوض ال Q ايش قد قياسه، اللي هي 5 pi على 6. تمام؟ ال D هي المجهولة لأن أنا بال60 رايته، فراح يساوي لنا pi على 180. تمام؟ فهسه طرفين بوسطين، طرفين بوسطين، ال D هي المجهولة عندي، ف ال pi في D. تمام؟ راح يساوي لنا، يعني طرفين بوسطين، 5 pi على 6 في 180، 5 pi على 6 180. فراح أقول إذا قلت أختصر على 6، هاي بيها 6 بيها 1 على.